كان الفقير اللي خص عطيت السوق سيدي نكي واش داغيا نجي يا المفرج يجي غدا قشيشه تفرج غمدن الزنزه تا قشاش تا وليدي وياك يجي الفنان الفنان تجي الرئيس ورجي كي الرئيس الحواشة غيمدني كيما القاعده كيجي تمازيل نكي 42 الهواء الزراخ تا اللي انت تجي الرئيس وباركو يسلمان واش فنان كاين اللي خص عطيت السوق يصدرك العقل الا داري مدنا سوق كنت كراي الزنزه كراي صغار كراي الطفا اللي بيعوش سانس كراي الطفا الحديد تا سيدي تكيا اش فنت صدعتنا غير اللي قال الحرفان ودي تلاتينا يبغيك هادي غنتاكرا اي ربي العقل يزقرنونا وليدي ما كياتي يدروساك ما يغرى الدار خدمت راه داك يفتق قرطه هذا ودي رحم ربي الوالدين يخلى خدمتها لنا 14 عام اللي خدمت يغرى الدار خدمت راه الدار لاباس انا ما ديت ليه تكيا ما قال لك اعوذ بالله ما قلت انا نكي يخسي سي مرموك وهو يا وليدي ما متني من السي دارون الا السي مرموك الا السيكليس الا السيروط لا الصباط لا السيما كذا يتسيا الا يغور السنتا وليدي ما ينسي يخطب الطلب معشوق وهو يا والله يهدي وليت تنسليت لك وليدي وهو ما الوديد ما متني من الطلب غدارون طلب عليه بوش واد ليه نصبح في ربي رسول الله يغور السن ما ينسي ولا ما الطلب نكي يخدم ديتي العفريت أكني بسم الله الرحمن الرحيم أين كارغتي دي الطوي ربي يجرمي كله الفلوس الكسوت طوموبيل تيجمي تيفرخين كل شيء حتى تيفرخين الله هاتي ربي لا تخدم غير ربي لا تخدم هذاك يرحم ربي فقير لا تخدم غير يهزي شكيت ايوا غير شورو قال لك او تزربت تيفرخين مقورن شويه او تزربت شوف نكاتي الا داري بزاف التجاره واخا شوف راه نتسولت تليفون تقدر فيها غير التليفون واخا نتسول سوقادير الدار البيضاء مراكش القلعه السرغنه هكا بني ملال خروبكا الرباط تمارا بوزنيقه فضاله كل شيء نساكني غير ارتسول نسيت والسلام الله يرحم الوالدين هاتي نكي حتى سنخت عرب سنخت فرنسيس ياك السنت عربت مزيان وعلي تعرف نكي لقيت ستايله لا غدو دمان غير كاد هي ديال التروميت راه خدمت قبل من التليفون تروميت واخا ياك السنت فرنسيس وعلي تا فرنسيس سنخت نكي هي راه التيلي تغمس كاتين الدار البيضاء غير هكا انت ترى انتيلي غوكادير والسلام ها انت راه تيلي نجي يلا بسم الله همس التليفون بسم الله الو يغير بشويه عليك يا صاحبي الو سيدي بشويه عليك سيدي هاتي الدار البيضاء تبقوك هاي وفين كبر صاحبي قيت بعدا تسنماني غتهرس لنا لاباري ديال التليفون بالقاعده غادي تقول الو هذيك الدريه غادي تقول لك الله هاتي ربي بك ووالدي التزمي يا غير بشويه عليك يلا يلا سير نكي صافي تسنغ لا يدني دريكا يلا سير نكي لا داسني غالو هكا انت ترى يديت ناوي ايوا لا داسني مدام كيسكيشا لا كيسكيسا هكا زعما كيسكيسا هاتي انت تسنتا فرنسي يلا سير رابورتي توا مسيو ديسو 90 اوبر دي زوتيني فيشي بيزيكو تينو زامير دا مدام كما ولا ينام سيدي الله يهديك ايوا نسقسا ما منك جاي فقيرنا هاتي يخدموا كان ديتي يانو دارون غباليه يقوبلتيني فول غبني ملال مسكين يا يخصانتي الدولة حتى اسم ناس به به هالنمرانس هاتي وهلي به نايتو موجود به وبه الو الو ما منك بكيتا به لاباس عليك لاباس ودا به لا جغوا به سعيد نايتو موجود لا ما منك واتكي ما منك واتكي لاباس ودا به لاباس عليك الحمد ربي يا ربي فيك كرام الاخبار الاخبار انت مازير تفقيت دولت مالي نفلخت ما زيرت ما منك تلقى الاخبار بخير ودا به تفقيت بخير وعلى خير هنصرفك انه كان كرا نرضى ايوا ناك تيغاك رضا اتذكر تيغورو يا ربي السلام تيجنوان تكتاشا لطيف تيغاك به وتربح امين نيغاك انك هانت بقيت خصنتي مكي قريضنا ايوا هانت راه تمغري زينا نونو السنات انك صرفي دي مكي الفلوس ما تتعوض اخت مغرا ايوا صرفت زينا ميت تدار تباها وتقهرتي خصني غالي 44 مليون غي كان البركه ما صرفت نتلوق ما راه تسكره ايوا ترى تمغري زينا نونو السنه دي راه تسعيد ومجود كان لو كان داري وفقير باغي نفكي غاسني نشري الفلوس انها تزنزان تيات البقعه يغزانك ولا انه بقير باغي لا دازني طاوي الاخبار ما نوال البقعه زنزان تي ربي تا اللي نقرت 30 تا اللي لا الغواسيف ايوا
تلي ونام من تلغي ايوا زنزان ستيمتنا علينا يت عبد الله بايعان قطيعا تلي لنا ازرق غزم هكاك تلي ثلاثة ونت اللي تزقوق تزوم ايوا يتغط درت انت بايعان قطيعا ايوا يغلي نعاد لا اللي حتى تحدى نعم حاضر الجماعة يغلي نطالب انت مسكيدة ولا انت ناوي المتر وين اللي غنعبر الخيران افاسي قال نجي تايت بني جزال ظلمة تايت بني جزال قبل تايت بني بودان تغردين ثلاثة واو لا حول ولا قوة الا بالله أوا. صافي زنزان ستاك زنزان تناكي غدير تصرفتي قاريتنا هنحتى اختني هدنا انت لا تنسواوت هنا زنزان بسم الله الرحمن الرحيم ها ايوا ايوا اسفل دغا اننا اتايديت اللي نكتب بيه خشيران مغار واغز انا كواتي ديال الجوده درني سروع الخبر نحيا اه شيا وتسنت ما يجران تايديت اللي نزايد احمد يا تولو غفرني اللي من تجمينا يشارنا غير ديام ايوا كل ما يدري غمي تجمينا غير ديام الشات ايوا الشات طالب انت مسكينه وردا يفول حاله دا غيحمد ربي بسم الله الرحمن الرحيم ديم غالين كل ما يدري غمي تجمينا غير ديام الشات لطيف يفرخان تفرخين كله خلاص ما يدري انت ما غرتني كبه الشات اللي غير العصر بسم الله الرحمن الرحيم إنا يتعيدوا مجرد هاتي كل كان درسايتو دوار ايوا يتحينا يتحاولت وقتاش كنت ورتي شفيغي العصر ورتي ونس من السبيطار اي وين تسير ايوا افتي وقالي غاتي البراد وتيغلطنا عشير قال يا وفيغنا افرم لي اللي فلاتي زرين صباحي نايت جي مانكي وتزرير ياك لاباس كيسهليه وين ناي وفرم لي الجي شكون يزري فلات يوم صباح زرين فلات كوزياد انا دار الظهره زرين فلات 4 دار العصر زرين فلات 8 دار العشاء كله سقسختنا لي لاباس الله يعطيك الخير السيدي اوريجين الله يعطيك الخير نرى داك تشكل كران الهوا نزيان تين زيان كران الهوا نزيان دا تنتي الليل خطبان الراديو يا عزة دارك حواس نزيان يلا زايدين والسلام